السلام عليكم ليكيب. راح ندير فيديو على تي بي ان تاع ميكرو، باسكو بزاف راهم يقولولي اذا تفهمونا والبلانينغ ماشي كيفي، دونك منقدروش نتلاقاو. ندير فيديو خير هكا كامل اللي يقدروا يشوفوها. دونك تي بي ان هاوليك واش يقول. لازم نكتبو ان كود، الكود عطاهولنا البروف يكلينيوتي اون لاد بون بيك 16F84A. لازم نستعملو دو لوجيسيال ام بي لاب. بون ام بي لاب هذا ستاني بي او شغل انفيرونمون دو ديفلوبمون، يعاونك باش تكتب الكود تاعك، تكتب الكود تاعك فيه فوالا. من بعد هو يترجم الكود اللي كتبته نتايا، تكتبلو شغل بليلات وكلش، هو راح يحولو لونغاج ماشين، يحولو اون بينار تسمى دي زيرو دي ان باش البيك تاعك يقدر يقرا. هذا هو الام بي لاب واش يدير اللي ما فهموش مليح. لو اسمو البروتيوس واش يدير لا سيميلاسيون. دونك زعما ما عندكش راك حيت كلينيوتي اون لاد، ما عندكش هذيك لا لاد وما عندكش هذاك البيك، بروتيوس راح يعطيهم لك. تما سي سيميلاسيون فيرتوال. هي في صح تي بي نورمالمون يجيبونا ان بيك البروغرام اللي كتبناه بان بي لاب نحطوه داخل البيك وتشوف لا لاد كلينيوتي قدامك. مي معليش نديرو سيميلاسيون وخلاص. هاوليك بون هدايا الكود هذا راه مكتوب اون لونغاج اسامبلور. هذا هو لونغاج اسامبلور. بون باش نفهمكم الكود هدايا ندير فيديو واحد اخرى، باسكو كيما هاد لي انستركسيون موف ال دبليو موف دبليو اف بي سي اف هادو لازم فيديو وحدها وتجي فيها نص ساعه باش نفهمكم الكود برك. دونك دوكا راح نديرو نرياليزيو البروجي برك. هذا الكود الشيما وين راهو هنا. دونك انا واش راح ندير، نفتح لي دو لوجيسيال. بون ان بي لاب، نبداو بان بي لاب نكتبو الكود تاعنا تمتم، نغلقو هادية، نروحو للبروجي، نروحو هادي الاولانية داكور. سويفون نخيرو البيك 16F84A، ندير سويفون. بون هاد ليرور تجي دايما باسكو الشومان تاع هاد الفيشيو يتبحر. نعاود نكليكي عليه، ندير بروس ونعاود نكليكي هنا في ام بي ليب، ندير اوفغي غيروح لي البروبلام، ندير سويفون. بون نسمي البروجي تاعي واش راح نسميه تي بي ان فوالا. وين نحطو نسوغارديه في البيرو باش نلقاه تمتم، نكريلو نوفو دوسي، نزيد نسميه تي بي ان فوالا، ونستوكي كلش لداخل. ندير سويفون هاد ليطاب ندوزوها مندير والو، سويفون تيرميني فوالا. دونك البروجي تاعي يتحل. باش نكتب الكود تاعي نعاود نروح للفايل ندير نيو والكود تاعي نكتبو لهنايا فوالا. دونك سامبل الكود تاعي واجد. دونك واش ندير راح نكوبيه ديريكتومون باش نيفيتي نعاود نطابيه كامل. هاوليك يبدا منا، دوك نسي نكوبيه كامل فوالا. هايليك فوالا. دونك كوبيت الكود في ام بي لاب. نورمال كوبي الكود نتوما تعاودو طابيوه في تي بي. و جيست ان بتي ديتاي هنايا، هادوك لي موالو دايرهم في الكود قبلهم لازم يجي ان بوان فيرغول. هاوليك باسكو علاه لو كان تحطو ليهم وحدهم بلا بوان فيرغول راح الام بي لاب يفهم بلي كادو سي دي لين دو كود، ومن بعد ما يعقلش شنو يبقى يديرلكم غير في لي زيرور. قبلهم زيدو ان بوان فيرغول باش هادو يولو دي كومونتير. ان كومونتير وشنو في لي لونغاج شغل عفسه كتيبه تقدر تكتب فيها واش تحب، تكتب اسمك مي الكومبيلاتور تاعك ام بي لاب ما يجوش عليها باسكو سي ان كومونتير تحب ديرو ليك باش تفهم الكود تاعك. زعما هاد لا لين دو كود نقدر ندير بوان فيرغول ونكتب واش معناتها هاد لا لين دو كود، نشرحها روحي ولا باش واحد كي يجي مورايا يقرا الكود تاعي راه يقدر يلقى راسو فوالا. دونك هذا ما كان متساوش لي بوان فيرغول هادو فوالا. من بعد واش ندير كي نكمل نكتب ندير سيف، نعاود نروح للبيرو نستوكي في البيرو باش ما يتزربعوليش لي فيشي تاعي كنا دايرين في تي بي ان فوالا. نسميه كود فوالا، ندير انغوجيستري فوالا. بديت انغوجيستري الكود تاعي. دوك واش ندير نروح فيو ندير بروجيكت سورس فايل ندير اد فايلز
وهذا الكود تاعي نعاود نفتحو نحطوه في سورس فايل. هذا الكود اللي كتبتو دوكا فوالا هاوليك اوجه. ديرنيير ايطاب نروح هنايا فوالا بروجي وندير بيلد اول. بيلد اول دونك راح يكومبيلي دونك هذاك الكود تاعي راني كاتبو بلونغاج اسامبلي راح يحولو لونغاج ماشين يحولو دي ان دي زيرو يعطي لي ديك الفيشي. فوالا الى كومبيلي بون جاو دي زيرور سيرمون غلطت فكاش كتيبه بون هاي كاين عفسه هنا كي كومبيلي ويكونو دي زيرور يعطيهم لي باغ اكزومبل هاي ليك ليرور تاعي فلالين 111 113 دونك نكليكي هنا داكا يبعثني ليرور تاعي. فوالا هنا كي كوبيت نسيت ندير نصوتي هكذا دونك هذا ماك دوكا نعاود ندير بيلد دوكا فوالا جاني بالفار هايليك بيلد سكسيسد سي بون تسمى حول الكود تاعي لونغاج اسامبلي سي بون. دونك ام بي لاب دوكا نقدر نخرج منه بون سوفغاردي نقدر نخرج منه ونصوتي البروتيز باش نديسينيو هاد الشيما. فوالا نفتح البروتيز تاعي ندير نوفو بروجي نسميه كيف تي بي ان فوالا نحطو في البيرو داخل دوسي تي بي ان. فوالا ندير ناكس انا ما دخلت والو نديرو غير ناكس و سي بون. دونك هنايا راني في بروتيز دوكا باش نديسيني الشيما تاعي واش ندير نروحو الفوق اغوش منا تبعو الكيرسور هاوليك نجي هنايا نكليكي هنا من دوكا نقدر نجيب لي كومبوزون تاعي نروح هنا وين كاين بي انا عندي بيبليوتيك فيها كلش يعني قال لي كومبوزون ريزيستانس كوندنساتور لي ميكرو كنترولور لي سيركي لوجيك كلش. هنا واش نكتب انا نسحق ان بيك سازاف فوالا 84 هاوليك او جاني 84 ا ندير اوكي هاوليك يخرج لي هنا نعاود نولي واش نسحق تانيت بون نسحق دي بوطون نسحق دي ريزيستانس نسحق دي كوندنساتور نسحق ان كوارتز بون الكوارتز اللي ما يعرفوش هاوليك من بعد نهضروا واش يدير. فوالا واش نسحق تانيت ان لاد باينه لا لاد هي الصح هي راح تكلمني دونك فوالا نبداو بلا لاد صحه نكتب لاد يخرجوا لي بزاف نزيد قدامها انيميتد نسحق لاد تشعل في الاخر كاين اللي يجيو سامبول برك انا نسحق هادي هاي ليك مكتوب قدامها اكتيف مكتوب انيميتد لاد. فوالا دونك ندير وحده فيهم هاي ليك لا دي انجستري عندي نزيد نسحق لي ريزيستانس باش نلقى نكتب ريزيستور ان انجلي وندير اوكي. فوالا لي كوندنساتور نكتبو كاباسيتور دونك ان انجلي سي كاباسيتور هاي ليك تخرج لي ندير اوكي يخص لو بوطون كيف نكتب توجور ان انجلي باسكو لوجيسيال هذا ان انجلي وندي هذا البوطون اللي يجي اكتيف تسمى كي نعبز عليه في لاسيميلاسيون يتعبز تاع الصح. واش يخص تاني دخلنا الكوارتز هاوليك اوكي دونك عندي البوطون عندي هنا سي صح يخصو زوج عفايس اللي هما كيما رانا نشوفو في الشيما لازم يكون عندي 5 فولت ولازم تكون عندي لاماس. دونك من نجبدو 5 فولت ولاماس حنا كنا هنايا نهبطو لتحت هنايا ندخل هاوليك بلس 5 فولت تاعي هو باور وهاوليك هايليك لاماس تاعي دونك سي غراند لاماس لاتر هكذا نعاود نولي الفوق على الدوزيام تاعي باش نحط لي كومبوزون تاعي. بون نبداو بالبيك هو الصح نحطوه في الوسط نتبعو الشيما تاع البروف واش يقول دونك لي يحصل بزاف في لي شيما يتبع بين بار بين دونك دو بريفيرونس نبداو بساهلين. بون شوفو وين مكتوب ار بي زيرو دونك هايليك ار بي زيرو مع مناي مربوطة اون ريزيستانس ار 5 لا فالور تاعها 470 اوم ومن بعد لاد ومن بعد ماس نجي نديرها نحوس على ار بي زيرو تاعي راهي هنا قلنا مربوطة فيها اون ريزيستانس هايليك و ان لاد وهذيك لا لاد من بعد تروح لاماس
لا ماس قلنا وراها يعني حطيتها من قبيل هايليك. وريت لكم كيفاش تجبدوها. نربطو كلش نكليكي هكذا هكذا سي بون. هادي سي لا ريزيستانس R5. قلنا لا فالور تاعها شحال 470. فوالا دونك سي بون ليكيدينا ان سول بور. نصوتو الاخرين. واش عندي RA1 RA0. نبداو ب RA0 باش نخدمو الترتيب. RA0 مع مناهي مربوطة دونك هنا كاين ان بوان النص يروح RA3 1 كيلو من بعد ماس والنص يروح انتيريبتور 5 فولت. فوالا دونك نروح RA0 واش قلنا عندي اون ريزيستانس لا ماس باش نيفيديو اشاك فوا نعاودو نولو هنايا ونجبدوها. نقدر نكليكي عليها بعد نطلع الفوق هنا وين كاين كوبي يكوبيها لي ونعاود نحطها. فوالا دونك هنا قلنا RA0 يجي هنا ومن بعد يروح لا ماس. فوالا قلنا كاين ان بوان هنا ما بيناتهم هذا وين يروح ل 5 فولت. 5 فولت تاني جبدتها من قبل هايليك يخص البوطون هنايا. فوالا هاوليك البوطون تاعي نبلاصيهم هكدا باش نيفيتي ندير خلوطو هاوليك. هاوليك دونك وكان نتبع الشيما تاعي قلنا RA0 كاين ان بوان النص يروح للبوطون وال 5 فولت والنص دوزيام من البوان هبط يروح الريزيستانس مع لا ماس. شوفو لا ريزيستانس هاديك شحال لي فالور تاعها RA3 1 كيلو دونك هنايا A3 1 كيلو. فوالا ندير اوكي. دونك هكذا شوف باش نفهمو نفس الشيما اللي دارو البروف. قالكم مع الاول كان ناوي يدير ان بروغرام شويه كومبليكي من بعد تسمى زاد زوج لي زانتيريبتور هذاك انتر 1 و انتر 2. قالك مي بصح في الكود تاعو ما مش ديفيني لي زانتيريبتور ديجا في الكود كي تدخلو ان بي لاب تقراو غير ديفاين انتر 0 كان يهضر على هاد الانتيريبتور دونك 1 و 2 ما يدخلوش تسمى نحيوهم. ما كان له ديسينيو هدايا وهدايا ما كان له كامل ديسينيو غير ان سول انتيريبتور اللي هو انتر 0 هذا. دوكا مالا نصوتيو لهاد OSC1 و OSC2 الكوارتز و لي دو كوندنساتور تاعو. فوالا نجي هنا ندير الكوارتز تاعي. بون لي كي تحبو تدورو لي كومبوزون تكليكيو ان كليك طوا هكدا و ديرو هكدايا يبدا روحدو. دونك فوالا ونربطوه هكدايا وهكدايا هاكا برك نطلعوه يجي هنايا. من بعد عندي زوج قلنا لي كوندنساتور واحد زوج وندورهم في زوج على بعض هكدا. نجي بعد هنا هذا هنا ونعاود نكوبي لا ماس تاعي منه ونحطها هنا. دونك نشوفو اسكو الشيما تاعي صحيح. عندنا OSC1 OSC2 يروح ديريكتومون كوندنساتور فوالا ويجي في الوسط الكوارتز تاعي. دونك فوالا هاوليك يروح ديريكت كوندنساتور لا ماس وفي الوسط يجي الكوارتز. قالك ديرها 4 ميجا هرتز. بون يا في لوجيسيال محشي ما يسحقش هذا نسحقوه يعني في لابراتيك الكوارتز مي لو كان ما نديروش هذا السيركوي كومبلي في بروتي صح يمشي لكم عادي. مام لي كوندنساتور هادوما لو دايرهم كامل هادوما في لابراتيك تسحقهم كيما هذا مربوط ما بين VCC ولا ماس تاع دي ميكرو فاراد. هذا كوندنساتور دي ديكوبلاج يقولوا هذا زعما كي يكون عندك دي بارازيت في 5 فولت تاعك تكون تهبط دي شيت دو طونسيون هذا راح يكومولي دي شارج كي يكون اون فارياسيون في لا طونسيون يعاود يكومبونسي. هذا ما كان مي في بروتيس ما بروتيس ان لوجيسيال دي سيميلاسيون داك يعطيك 5 فولت بارفيت يعطيك قبال وما كان له نديرهم هادو كاع هذا سواء هذا ولا هذا. سي بون يقعدنا سيركوي واحد اخر اللي هو تاع الماستر كلير تاعي هدايا نبرانشيوه ديريكتومون مع 5 فولت هاوليك
بلا ما نديرو الكوندونساتور لاخر. باسكو علاش الام سي كلير نحطوه في دوك نقولكم علاش الام سي كلير تاعي حنحطوه في 5 فولت. فوالا دونك 5 فولت قلنا سي 1 قريناها في لوجيك العام اللي فات. 5 فولت سي نيفو او. لو كان نبعت هنا نيفو او تسمى نبعت 1 واش يصرى هذاك ال 1 مع البار هادي شحال يولي زيرو، معناتها ماستر كلير تاعي راهي زيرو، تسمى ما راحش نفاصل البروغرام تاعي. بون ماشي فاصل البروغرام، يفا ريلونسي البروغرام من الديبي. دونك حنا نحطوها 1 باش يولي زيرو، البروغرام تاعي ما يبقاش يتعاود. نورمالمون كملنا كلش هكذايا، قلنا داك لي كوندونساتور كاع زياده. نكليكي دوبل كليك، نجي هنايا ونروح للدوسي تاعي اللي كان في الفيروس اسمو تي بي 1 كنت مونجستري فيه كلش. هذا الكود بوان اش اكس هدايا اللي خدمه لنا ام بي لاب، قلتلكم اللي حولوا لونغاج ماشين. فوالا نفتحو وندير اوكي. نورمالمون هاكا تمشي لاليت تاعي. نلونسي لا سيميلاسيون تحتها كاع هايليك بالزرق، تكليكيو هنا باش تلونسي لا سيميلاسيون و نكليكي على البوطون تاعي هنا هايليك لاليت تاعي تكلينوتي نورمال. فوالا دونك ما بين نزيد نفهمكم عفسه في بروتيوس. دونك كي تشوفو في بروتيوس هكذا عفسه حمراء، واش معناتها عفسه حمراء؟ هاد الكاري الحمر معناتها سا نيفو او، معناتها كاين 5 فولت هنايا نيفو او، وكي تكون زرقاء معناتها نيفو با، معناتها نيف 0 فولت لاماس. هذا ماكان. ونزيد نوريكم عفسه، قلتلكم هذا السيركوي ما يسحقوش بروتيوس. هاوليك تاع لوسيلاتور نسحقوه في لابراتيك. هذا لو كان جينا بيك تاع الصح تنحيلو، هذا ما يمشيش يحبس. في بروتيوس ما يسحقوش. هايليك راني نحيدو ولا تاعي كملت تمشي. هذا ما كان نورمالمون. من بعد ندير فيديو واحد اخرى نشرح لكم فيها الكود اسامبلر هذاك اللي كتبناه من قبل وراهو هدايا، نسي نفهمكم اوبري كيفاش. ما حطول الفيديو باسكو كاين بزاف لي انستركسيون كل وحده لازم نفهمها وحده. من ندير الفيديو نشوف كيفاش نقسمها وخلاص. السلام عليكم.